السلام عليكم البنات، كي راكم؟ لاباس؟ الحمد لله، راني في نعمه. الزلف اللي كنت تحداين سلامات تلمذكم بخير وعلى خير. السكين بود ال dessert تنخدم سعاد العراضه نديروه. البنات اللي داروه ستي خدمن ما شاء الله. سلامة كنت عجب هرمت الجميلة شان اتالي. كنت دعوة دعوة الخير ان شاء الله تربح مثلكم ان شاء الله الحياة نكون مثلكم. مثلا ديروا ال j'aime لهذا la chaîne وانا ندعي لكم بالخير ان شاء الله. راني نديرو ال gâteau normal جوج باكيات parce que عندي العراض، انتم على حسب العائلة نتاعكم كي خدمة الكاطو ياكي على حسب العائلة نون la famille نون تنقش كان سوفوس. مثلا تفاتشينا تحديثين تزميتك تحت. قطعت كاع تشينا الصغار. انا نستفد بهذيك القشور، قلت له نغليهم ونشربهم مليح مليح. كاين نتفاض القشور نسوي لاتاي. اثين 5 المغرف لا مايزينا، 5 المغرف ثيريت لا وفايه، 5 المغرف نسكر. درت 5 المغارف تاع مايزينا و5 مغارف تاع السكر. Après رحيت جوج حبات تاع تشينا عصرتهم ماشي رحيتهم. تفضلت حدا عندك عصر عصر تحبوا تشينايا. مثلا تعصرتي تعاون هذاكي parce que 10 راهم أوروبو ياكي. مثلا هنترو خفايني باش يسعوا الكونشينا. Après تخلطيتو كي la maïzena كي السكر ثلاثة فورنو. استكمل la maïzena نتحركيت مليح تكسدرو كفوس كاسرول باش يسعر لي قرومن. عطينا تحدينا يا البنات دارت الماء 5 تاع المغارف تاع المايزينا مع السكر 5 تاع المغارف. انتم على حسب ذوق السكر. انا درت لها بنتي 5 تاع المغارف مع مغرفة تاع la vanille نسيتها. نديرو فوق النار وانتم تحركوا حتى تثقل خلاص. Après نصبوها في récipient، نديروها في congélateur ولا فريجيدير. الا عندكم الوقت ضيق نتوما ديروها في congélateur، الا عندكم الوقت ديروها برك في فريجيدير. ما ساعة حذاين الوقت طاس. خمت كان فريجيدير تسمى تساوي نسر مثل papier film سفلى. ما الا تغصب مثلا مثل congélateur 3 سوايع نتا دي سمع bien. كاين la quantité عطاس قيمة 3 سوايع. راه درت ال jus هنا في كاسرونه، نتوما على حسب الحاجة. درت 5 تاع مغارف تاع المايزينا لي ريتلا كيف كيف ريتلا تاع ال jus. راه 5 مغارف المايزينا ريتلا ال jus. تبغى تشربت لي سكر السكر نكحب غير دارو السكر. هاتي نستف الكاطو نزخ les gobelets كي الجاموس مع بلاستيك ماشي بلاستيك الجاموس. الحاجة كاين الحلوة ثلاثة شطح تاع تشينا داخل. درت الكاطو الاول ومن بعد درت مرسوات تاع تشينا، من بعد درت هذيك ال jus الفوق هكذاك سخون باش يمد الطراوه الكاطو الطراوه. هاتي نتا ال jus نكني حما تحداين باش تفك لكو يانا هذه البعض الكاطو ثاني قلنا داخل. كنت تبغى ديكورا تكوني كنتي هوا تبغى مثلا les noix. المكسرات. أثنتا نسمض ثلاث دا récipient، أستر الكاس la chantilly داخل، أتوثيتا ما توليد الكاس la chantilly ثلاث ذاك الكاس la chantilly ثلاث مغرف الماكلة. هو السلد متاكارت كملا شطح. هادوك يا البنات، هذيك الكريمة درت لها كاس نتاع la chantilly وجوج مغارف، كاس وجوج مغارف باش طلعت bien، parce que درت sachet نتاع الحليب. طلعوها القيس نتاع 7 دقايق ولا 8 دقايق، دات لي الوقت. والله خير من ال crème chantilly وحدو، كي تعجبني خير من la chantilly وحد يقد وامان. تيلي صمدت la chantilly تاع ثلاثة congélateur bien comme il faut باش تعاود تاكينا bien كلشي صمد. كي تعجبني خير la chantilly وحدس، عجبتني خير من la chantilly وحدها، عندها مذاق روعة. مثلا بعد ميتولي درت تاكل فنجان لينا الكلي la poche à douille. Après ثرس شطح ال chocolat noir، chocolat au lait سفلى لتزيينها، تزيين على حسب رغبتكم. درت هذيك la chantilly ب poche à douille، من بعد زينت من الفوق بالشوكولا، زينته بالشوكولا. راني نخليكم مع la vidéo، vidéo prochaine ان شاء الله. نلقاكم كاع بخير وعلى خير. يا كم حمله يا فرخ سوى السلامي.